سلام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم اليوم في فيديو جديده ودوسي جديد كما العاده. اليوم كتتم الحلقه اللي فاتت، فانا غنتكلم لكم على واحد القاتل متسلسل من اشهر واخطر القتله المتسلسلين اللي مروا في العالم. هذا السيد هو مغربي كان عايش في مدينه مراكش واللي سميتو الحاج محمد المسفيوي. ما نطولش عليكم كثر في المقدمه ونقول لكم يلا معايا باش نعرفوا تفاصيل القضيه. كل شيء كان تيوقع في مدينة مراكش وبالضبط في عام 1900. ففي ذاك العام كانوا الناس اللي هما الأسر المغربية كيلاحظوا الاختفاء ديال البنات ديالهم. بزاف ديال الأسر كانوا كتمشي بنتهم مثلا للسوق يتسخروا أو لو يجيبوا شي حاجة وما كيرجعوش. فبزاف ديال الأسر كانوا كيمشيو عند البوليس ديك الوقت وكانوا تيقولوا لهم راه بناتنا تيغبروا، راه ما عرفناهمش فينا هما. والغريب في الأمر هو أنهم ما كيلقاو حتى جثة، ما كيعرفوش البنت ديالهم واش ماتت او لا تختطفت. كانوا كيلوحوا التهمه على الاجانب اللي كانوا ديك الساعه كاينين في مراكش، كيقولوا انهم هما اللي خطفوا لهم بناتهم، وانهم كانوا كيشوفوا بعض المرات شي وحدين يشوفوا شي شوفات في شكل في بنيتاتهم غيكونوا غالبا هما اللي خطفوهم. عياو ما يمشيو عند البوليس يمشيو يجيو، ولكن البوليس ما كان كيدير حتى حاجه لانه اصلا ما فاهمش اشنو واقع. البنات تيغبروا راهم عارفينها، علاش وقتاش وكيفاش الله اعلم، حتى واحد ما قدر يعطيهم الخبر. بقاو البنات تيغبروا، البوليس ديما كيردوا اللومه على الاسر ديالهم، كيقولوا لهم نتوما اللي خليتوهم يخرجوا في الليل، نتوما اللي ما حديتوهمش مزيان، ما ربما بنتكم تكون هربت مع شي اجنبي. المهم كيرجعوا لهم اللومه ديما، حتى لواحد الوقت جات عاوتاني الموجه ديال الاختفاء. بزاف د البنات غبروا ومنهم وحده اللي العائله ديالها قررت على انها تمشي عند البوليس عاوتاني وتقولها لهم. فمشاو وشرحوا لهم على ان البنت ديالهم غبرات ما كاينش ليها الاثار، وقالوا لهم عفاكم لما قلبوا معنا نعرفوا فينا هي. كما كانوا كيديروا البوليس مع الناس الاخرين، فما عطاوش بزاف ديال الاهميه لهذا الشيء. داكشي اللي خلى العائله ديال ديك البنت تشمر على دراعها وتنوض تقلب. ديك العائله كانوا فيها الام والاب وثلاثه ديال الاولاد وبنتهم اللي مختفيه. ناض الاب وولادو كيقلبوا وكيتراسيو داكشي اللي دارت بنتهم داك النهار ديال الاختفاء ديالها. فمشاو تيقلبوا في السوق، منين دازت فين مشات واش شفتوها، بقاو متبعين فين مشات وفين جات حتى وصلوا لواحد المراه سولوها. هذيك المراه سميتها رحالي. فهي ملي وصلوا ليها وبداو كيهضروا معاها بدات كتلون، كتصفر وتزرق، وعرفوا على انها عارفه شي حاجه وما بغاش تقولها لهم. قالوا ليها لالا عافاك نتيا يمكن تكوني شفتي بنتنا، غير اجي معنا للدار الله يخليك طمني امها كتبكي بزاف وحزنه عليها، قولي ليها راه انت شفتيها وداك باش نهدنوا شويه من الخوف ديالها. رحالي مشات معاهم للدار وغير وصلت لباب الدار شدوها عطوها كلخه ديال العصا، بقاو عليها هاك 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 حتى قرات ليهم بشنو كاين. رحالي قالت لهم راني شفت بنتكم وراه واحد السيد اللي قتلها. شكون هو هاد السيد؟ هاد السيد هو الحاج محمد المسفيوي. وشكون هو هاد الحاج محمد المسفيوي؟ واش الخراز اللي في السوق؟ قالت لهم هو. ديك الوقيته مشاو للبوليس وداوها معاهم. تشدات رحالي، مشاو البوليس عند الحاج المسفيوي وشدوه وبقاو عليه حتى قال لهم بكل شيء. قال لهم انا اللي قتلت هذوك البنات كاملين، وانا راه قتلت 36 مرة. قالوا لي البوليس وفين درتي هذا الشيء كامل؟ احنا ما لقينا حتى جثه. قال لهم عندي، كلهم باقيين عندي في الحانوت. مشاو معاه للحانوت ووراهم. الحاج المسفيوي عنده واحد الحانوت ديال تخرازت، وعنده واحد الجزء منه كاتب عمومي، الناس اللي كانوا باغيين يكتبوا الرسائل كيجيو يكتبوهم عنده. رانا اللور ديال الحانوت ديالو كاينه واحد البليصه اللي هي بحال الحفره، تما غادي يلقاو البوليس 20 جثه. ايوا قالوا لي السي المسفيوي هادو 20 لقيناهم، ايوا الاخرين فين هما؟ قالوا ليهم راهم في الجرده اللي ورا المحل. مشاو حفروا في الجرده وغادي يلقاو 16 جثه فيها. كاين شي وحدين فيهم اللي هما قدام وشي وحدين اللي باقيين طريين. الحاجه الغريبه في هادشي كامل هما ان الجثث كلهم مضروبين بالموس بزاف، والقاسم المشترك بيناتهم هو ان ريوسهم مقطوعه. الحاج مسفيوي هكا كان كيقتل الضحايا ديالو، كان كيشدهم كيقطع ليهم الراس. من بعد غادي نجيكم في لي ديتاي شنو كان كيدير باش كينفذ الجرائم ديالو. هاد البنات كاملين كان يتراوح العمر ديالهم ما بين 14 و 20 سنه.
غتنوض الروينه في المدينه ديال مراكش، وغتوصل الخبر للسلطان ديال ديك الوقيته اللي هو مولاي عبد الحفيظ، اللي غادي يسني ليهم القرار باش انه يتعدم. السلطات ديك الساعه غادي تنفذ القرار ديال السلطان، وبغاو يعدموه صلبا، بغاو يصلبوه في وسط المدينه. المشكل اللي غيطرا هنا هو ان داك الناس الاجانب اللي كانوا ساكنين في مدينه مراكش غادي يعلموا القنصليات ديالهم، وغادي يوقفوا في طريق السلطات المغربيه، غيقولوا لهم حنايا في القرن العشرين وباقي كديروا هذا الشيء، راه ما يمكنش. شيء السلطات المغربيه غادي تجمع هذا القرار وغادي تشد رحالي والحاج المسفيوي في الحبس. غادي يشدوهم كل نهار، غادي يربطوهم فوق واحد الحمار وغادي يبقاو يمشيوهم في السوق كامل، كيدوروا يدوروا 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 يدوروا، ومن بعد غادي يضربوهم بواحد الشجره ديال الميموزه اللي فيها الشوك، ومن بعد غادي يدهنوهم بالخل وبالزيت وغيردوهم. غيبقاو على هاد الوتيره هادي شهر كامل، شهر هما كيتعذبوا، شهر الناس كيعايروهم في الزنقه، شهر هما كيدوروا في داك السوق، وكاع العائلات ديال الضحايا كتعايرهم وكتضربهم. فهاديك الوقيته السلطات المغربيه شافوا على ان الحاج المسفيوي القوه ديالو بدات كتنقص، فقالوا حنا ما بغيناش يموت، خصنا نعدموه. تما فين خرج القرار ديال الاعدام ديالو. غادي تقرر الاعدام ديالو في نهار 11 جوان 1906، واللي هو غيكون نهار الاثنين. نهار الاثنين علاش؟ لان ديك الوقيته كان هو السوق الاسبوعي، وكانوا كاع الناس كيتجمعوا من ديك المنطقه وكيجيو من مناطق وحده اخرين باش يتسوقوا. فالناس ملي سمعوا هذا الخبر فرحوا بزاف، قالوا حنا غاديين نعولوا على واحد السيمانه بعدا نمشيو ندوزوها تما حتى نحضروا الموت ديالو. الناس جمعوا الباكطاج ديالهم، جمعوا حوايجهم، حوايج ولادهم، وجاو كاملين تما نصبوا داك الخيام ديالهم وجلسوا فيهم. راك عرفتوا الموسم ديال المغرب بحال هكاك، داروا موسم والناس جايين من مراكش، جايين من صويره، جايين من مختلف المناطق باش يشوفوا الحكم اللي غادي يتنفذ على الحاج المسفيوي. بما ان القرار ديال السلطات المغربيه اللي هو الصلب ما عجبش القناصله ديك الوقيته، فهما قرروا على انهم غيديروا طريقه واحده اخرى للاعدام ديالو، واللي هي السيادي انهم غادي يدفنوه في الحيط. حفروا ليه قبر ديالو في الحيط، وهذا كيعني على انه غيتدفن واقف. حيت ديك الطريقه بالضبط ديال الاعدام فهي كتطول واحد شويه. الناس قالوا غنمشيو ندوزو سيمانه منا نحضروا ليه ومنا حنا مخيمين. وصل النهار اللي كل شيء كان كيتسناه، هذاك النهار اللي خرجوا فيه عاوتاني الحاج المسفيوي لديك الساحه باش يدوروه بالحمار ويديوه يجلدوه. ولكن فملي وصلوا لديك الساحه بانوا ليه الناس كتار، وقال هذا الشيء ماشي هو هذاك، شي حاجه كاينه، لان هاد الناس كاملين مجموعين ما مولفينش يكونوا هنايا الناس. فهم داك الوقت على انه هذيك هي النهايه ديالو، وان هذاك النهار غيكون اخر نهار في حياته. ملي غيزيدوا به شويه فهو غيبان ليه داك القبر اللي في الحيط، وتما غيبدا يغوت ويبدا يقول لهم عافاكم طلقوني، عافاكم ما ديروش لي هذه الحاله، عافاكم ما تقتلونيش. كاين ما حنوش فيه، هو حن في دوك البنات باش يحنوا فيه، بعدا شدوه لاحوه في ديك الحفره وشدوا ليه يديه بجوج وبداو كيطلعوا يا جوره بيا جوره، يا جوره بيا جوره. بقاو غاديين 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 حتى سدوا عليه كله وداروا ليه الطين من الفوق. المسفيوي كنسمعوه كيهضر من اللور وتيبقى يهضر فين ما كيهضر، العائلات والناس كيبقاو يعايروا فيه. الناس ناشطه، كلشي فرحان، برده تيعمروا الكيسان ديال القهوه، الناس تيهضروا مع بعضياتهم. المهم الموسم صافي بحال شي فرح عندهم. بقاو بحال هكاك نهار الاول، نهار الثاني، نهار الثالث. المسفيوي كان مره كيبقى يهضر وتيبقاو هما يعايروا فيه، حتى النهار الثالث شافوا على ان الصوت ديالو بدا كينقص، فعرفوا على انه بدا تيعيا. من بعد في العشيه فانقطع الصوت ديالو نهائيا. الناس كلهم عرفوا بانه مات. ايوا جمعوا قلوعهم ومشاو في حالهم. دابا اللي خصنا نعرفوا ونفهموا هو علاش الحاج المسفيوي في هذاك العمر ديالو كان كيدير هادشي لدوك البنات. الهدف ديال المسفيوي كان هو يسرق الذهب. اشنو كان كيدير؟ البنات اللي كيجيو عنده المحل، اما المحل ديال تخرز اولا باش يكتبوا شي رساله اولا شي حاجه، كان كيحط لهم كاس د اتاي. هذاك الكاس د اتاي فيه مخدر كيشربوه، وملي كيبداو كيدوخوا فهو وهذيك رحالي كيتعاونوا باش كيدخلوهم لداخل. فاش كيدخلوهم تيخنقهم، كيقطع لهم راسهم وكياخذ لهم كاع داك الذهب اللي عندهم، وكيبقى يضرب في الجثث ديالهم عاد كيدفنهم. هادشي اللي كان كيدير الحاج المسفيوي. وملي ما كاجيش عنده شي مرا للمحل كان كيشوف مع ديك رحالي كتمشي كدير راسها هازه شي حاجه ثقيله
وكتقول شي بنت الله يعطيك الستر بنتي واخا تعاونيني بغيت نمشي غير داك المحل عند السي المسفيوي، كتعاونها البنت. وملي كيوصلوا فهي كتقول الله يرحم لك الوالدين شكرا بزاف، اجي تشربي معايا شي حاجه اولا تغداي معايا، وكيديروا لهم نفس الحاجه. ما عندنا حتى حجه ان الحاج المسفيوي كان كيتكرفس على الضحايا ديالو، بحكم ان البوليس ديك الوقيته اعترف ليهم انه قتل 36 بنت، ولكن ما قالش لهم على انه كان كيغتصبهم. كنظن على ان ديك الوقيته راكم عارفين ما كانش الشرطه العلميه، ما كانش لا دي ان، ما كانش شحال من حاجه اللي يمكن ليها اصلا تبين لنا الحقائق. الحاج المسفيوي كان كبير في لاج، عمره تقريبا واحد 65 ولا 66 سنه، ورحالي عنده 70 سنه. يعني بجوجهم ما يقدروش يمشيو يسرقوا شي وحده يختطفوها وعاد يجيبوها. دونك كيسيليكسيوني الضحايا ديالو من دوك الناس اللي كيجيو عنده للمحل اولا شي وحدين قرابين للمحل. انا كنظن على ان هذا السيد هذا من اخطر القتله المتسلسلين اللي دازوا في التاريخ العالم، وماشي غير تاريخ المغرب. هاد القضيه فكرتني بزاف بالقضيه ديال الكلون القتال هو جون وين غيسي اللي عقلتو عليه. فكرتني بزاف فيه، يمكن في الطريقه ديال القتل ديالو والطريقه ديال اخفاء الجثه تقريبا عندهم نفس الطريقه. وكذلك فاجاتني لان الحاج المسفيوي هو راجل كبير ما كيبانش لك على انه تشكي فيه، وثانيا حتى رحالي براسها مرة كبيره، والناس الكبار سبحان الله العظيم كيجيبوا لك واحد الطمأنينة ما كتقدريش تشكي فيهم. نعاود لكم واحد الطريفه كانت وقعت ليا. واحد النهار كنت جايه من الخدمه ودايزه في واحد الطريق اللي فيها غير الفيلات، كتبان لي واحد المراه كبيره خارجه من واحد الفيلا وهذا التليكوموند في يديها، وكتقول لي بنتي عافاك شوفي لي هذا راه مشات ليا دوزام، انا راه بوحدي في الدار ما عرفتش كي نرجعها، مرا كبيره. وانا الصراحه خفت، ما نكذبش عليكم خفت ما نقدرش. وانا نقول لها خرجت عندها لبرا، قلت لها سمحي لي الحاجه ما نقدرش ندخل معاك. خفت ندخل وخفت او ميم طون شي حد يدخل عليها هي للدار يبغي يوريها وتوقع عليها شي حاجه. بقيت غاده مكمله الطريق وبقى بالي معاها تنقول واش نبغي ندير داك الخير وتصدق مقلوبه عليا، واش غتمشي هي عند شي حد اخر ويدخل يصير يتكرفس عليها ولا يقتلها. بقى فريمون هذا الشيء في بالي، ولكن هذيك المره ما كانتش ساكنه بعيده بزاف علينا، دونك عاودت شفتها من بعد في البالكون ديال دارها، وعرفت انها باقا على قيد الحياه الحمد لله وباقا بخير وعلى خير. هذا هو المهم في هادشي كامل. كانت هذه هي القصه ديالنا ديال اليوم ديال الحاج محمد المسفيوي. كنتمنى انها تكون انتريساتكم. كنقول لكم شكرا بزاف على التتبع ديالكم، ما تنساوش تابوناو وفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، وديروا لي لي لايك اي لي كومونتير. كنقول لكم ا تري بيانتو، جو فاي دو غو بيزو، تشاو.